भाई أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع أنت أوصنا جميعا يا مجمل الاتباع كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع ربنا صل على من هل في خير البقاع رغبتي حفظ المدين يكثروا ذكر الحميد أمسكوا يا ذا الفريد سيدنا تميم الصاري شيخنا شيخ المعالي مغفر للمطالي صاحب المقام المعالي سندنا تميم الصاري قادرا شيخا شريفا عاملا حمرا لريفا قادرا بحرا منيفا سيدنا تميم الصاري أنت وافي أنت كافي بمهمات وشافي من الأرباب وماتنا غوثنا تميم الصاري رضي الله عن أهل بدر رضي الله عن الشهداء رضي الله عن أهل بدر رضي الله عن الشهداء المدد يا غوث العالم الأمان يا محي الدين المدد يا غوث العالم الأمان يا محي الدين خواجہ معین الدین حسن والی بےکسان خواجہ معین الدین حسن بخش دیجیے شاہ عالم خواجہ معین الدین حسن مظہر نور خدا خواجہ معین الدین حسن قادر گچے سوائی حضرت قادر ولی مالک ملک ولایت حضرت شاہ الحمید لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة آمين بسم الله الرحمن الرحيم لك الحمد لك الشكر يا ربي يا الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى أن تصلي عليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا برحمتك دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام وسلمنا على دين الإسلام. رب اجعل مقيم الصلاة من ذرية ربنا وتقبل دعائي بنفسي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلنا تحسيسنا ثم إلى حضرة سيدنا شاكنا شمسنا وربنا مرادنا موصنا موصلنا موصل أمواتنا كرسول من ربنا المصطفى كبيرا صالحا الأمين صالحا رضي الله تعالى عنه. ثم إلى حضرة سيدنا ورشدنا آدم كبير ابن تميم الأنصاري رضي الله تعالى عنهما. ثم إلى حضرة سيدنا شهداء آدم ثاني سعد بن تميم الأنصاري رضي الله تعالى عنهما. وأفاض علينا البركات منه كحرصنا من رحمتك يا رب العالمين. شاهدت حسين بادشاهت حسين زينت حسين جسمنات حسين. شاهدت حسين بادشاهت حسين زينت حسين جسمنات حسين. وقرنا بلا أستاذ كشتي لإيمان إشكارات كشتي. وحمد قال عثمان هارون مدد كل حد كل إمداد كل يا ويل الدين كشتي. مدد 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 كل يا ويل الدين كشتي. مدد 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 كل يا ويل الدين كشتي. فرض کرم قادر ولی گنج سوائی گنج بخش بادشاہ رضی اللہ تعالی عنہ. وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلق سیدنا محمد وآلہ وعلى آلہ وصحبہ وانصارہ وازواج ذریۃ اجمعین. آمین آمین بفضل سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. وصلی اللہ علی أهل قلبنا بدين كي ننال اليقين. مولانا هذا اليقين مولانا مهيدين. أهل قلبنا بدين كي ننال اليقين. مولانا هذا اليقين صلى على مهيدين. أهل قلبنا بدين كي نرى هذا اليقين. مولانا هذا اليقين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه.